اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واغفر لنا اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا لك من الشاكرين ولآلائك ونعمائك من الذاكرين. يا جميل الستر ادخلنا في سترك، يا جميل العفو ادخلنا في عفوك، يا جميل الرحمة ادخلنا في رحمتك، يا جميل التوبة ادخلنا في توبتك، يا جميل الشكر ادخلنا في شكرك، يا جميل الصبر ادخلنا في صبرك. اللهم اجعلنا لك شاكرين صابرين تائبين توابين متطهرين. ثبتنا اللهم بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه، ونستغفرك مولانا لما لا نعلمه. اللهم أخلص قلوبنا لك وحدك لا شريك لك، أخلص اللهم لنا أعمالنا لك وحدك لا شريك لك، أخلص اللهم أقوالنا لك وحدك لا شريك لك. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. فاجعلنا اللهم من المسلمين الصادقين، اجعلنا من التوابين المتطهرين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة. اللهم يا رب أخرجنا من الظلمات إلى النور، وأخرجنا من الحيرة إلى الاستقرار، وأخرجنا من الشرك إلى التوحيد، واجعلنا لك مؤمنين حق مؤمنين صادقين لا مبدلين ولا مغيرين، موقنين عابدين حتى نلقاك على حق اليقين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ألهم قلوبنا الصواب، وألهم عقولنا السداد، وألهم ألسنتنا فصل الخطاب يا رب العالمين يا رحمن يا رحيم. علمنا من لدنك علما، واجعل لنا سرا في الأرض وسرا في السماء من محبتك. انشر لنا القبول في الأرض وانشرنا القبول في السماء. نعوذ بك أن نكون من المغضوب عليهم أو الملعونين، نعوذ بك أن نكون من المسخوطين، نعوذ بك أن نكون ممن أشرك بك، نعوذ بك أن نكون ممن ضل عن هداك وصراطك المستقيم. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، فرج كرب المهمومين واقض ديون المدينين. اللهم اكشف الغمة عن كل مؤمن مستضعف. اللهم استر عورات المؤمنين أجمعين. اللهم أمن روعات المسلمين أجمعين. اللهم احقن دماءهم واحفظ أرواحهم أطفالهم شيوخهم نساءهم رجالهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا من هو رب العالمين تجمل بالرحمة، يا من هو رب العالمين الإنس والجن تجمل بالرحمة والعفو والعافية. استرنا اللهم بالرحمة وأدخلنا في العفو وجملنا بالعافية. اجعل اللهم ديننا ورعا، اجعل اللهم ديننا ورعا، اجعل اللهم ديننا ورعا، واجعلنا لك من المتقين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا حبيب قلوبنا محمد بن عبد الله عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلوات والتسليم. اللهم انصر ملك البلاد أمير المؤمنين محمدا السادس، انصره اللهم نصرا تمكن به له ولهذا الدين. اللهم مكن له به استقرار البلاد وأمن العباد رحمة من لدنك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وبارك اللهم في ولي عهده مولاي الحسن، وأنبته اللهم نباتا حسنا، واجعله فاتحة خير لهذا البلد ومستقبل هذا البلد. أمن أوطاننا برحمتك، جمل بلدنا بسلامك يا من هو السلام ومنه السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. فحينا يا ربنا بالسلام وأدخلنا في السلام، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.